Hello YouTube، hello شبيبه، مرحبا بكم الناس الكل في vlog جديد. كيما تشوفوا في بال bonnet، كبوت طويل لافف على روحي. اليوم باش نهزكم نعيشكم معايا يوم ثلجي. هذايا اول نهار يصب الثلج في باريس 2026. شوفوا معايا الاجواء على عينيكم باش نوريكم كل شيء. شوفوا، waouh waouh، هذايا déjà بحذا باب ال palace. كيما تشوفوا هذايا بحذا باب ال palace. شوفوا الثلج، شوفوا يا جماعة الثلج. يا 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 ولا منظر. شوفوا الدنيا، شوفوا الثلج، كميات كبيرة، برد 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 ما نحكي لكمش. يا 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 تقريبا 7 سنتي، تقريبا 7. شوف البيوضية نتاع الثلج. شوفوا هاكا déjà فما صغيرات يعملوا في bonhomme de neige من غادي. هاكا فما صغيرات يعملوا في bonhomme de neige. يا يا اجواء ثلجية، waouh. انا الجو هذايا نموت عليه ونحبه على الاخر. كي يبدا الثلج هكايا والدنيا كلها بيضة نعشقوا الطقس. يوم ثلجي، اجواء روعة مع الشمس يعطي effet اخر. محلاه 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 على الاخر. راهي كميات كبيرة يا جماعة، والله نحكي لكم على كميات كبيرة. شوفوا، اوه اوه، waouh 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 waouh. هيا خلينا نعملوا جولة في اللحظة ذي تولي تنجم تمشي في البلايص الكل. شوفوا كيفاش هذايا مثلا كانت هذايا gazon خضار وكل شيء، هذاك الممشى هذاك كيف كيف gazon. donc في الوقت الحالي تولي تمشي في البلايص الكل في الثلج، معناها عندك الحق تمشي في كل مكان. اوه غرقت déjà، غرقت في الثلج هنا. Waouh، شنو الجو هذايا عالمي. Déjà كل شيء واقف. النهارين هذوما، 3 ايام هذوما في باريس كل شيء واقف. لا فما transport، لا فما ترانات، لا فما كيران، لا فما الكراهب كلها، ما نحكي لكمش. Les autoroutes كلهم معناها واقفين، circulation، embouteillage، الكراهب ولات تتزحلق. يا عاصفة ثلجية في باريس في فرنسا، تقريبا نص فرنسا اللي الفوق معناها الكل ثلج. شوفوا الكراهب، شوفوا الكراهب والسيارات. Waouh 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 waouh، شوفوا الجو هذا عالمي. الكراهب كلهم déjà مغطيين، لا فما كرهبة مش مغطية. Waouh، وينهم المحبين متاع الثلج اللي كيفي؟ وينهم محبين الثلج اللي كيفي هكا يعشقوا الجو هذايا ويحبوه على الاخر؟ Waouh waouh، يوم ثلجي عالمي، اجواء عالمية. الكلها توا تعمل في les bonhommes de neige، رجل الثلج. شوف هذاك قد في الكرهبة نتاعو الثلج ما قداها. هذايا كيما تشوفوا فيه هذايا مثلا parc صغير، parc صغير نجم نقولوا عليه. شوف ال parc هذايا كيفاش الثلج مغطيه بكميات كبيرة. هذا الكل اخضر اللي تشوفوا فيه توا ولا الكل ابيض. Donc ما شاء الله، waouh، جو جو جو، الجو هذا عالمي. هاني لقيت لكم bonhomme de neige، هاني لقيت لكم bonhomme de neige صغير، هاني لقيت لكم. والله يا العظيم يا جماعة ساقية تغرق في الثلج ما نحكي لكمش. اوه اوه اوه، يا يا يا، هاو bonhomme de neige عملوه الصغيرات. هاو bonhomme de neige لقيت لكم، يا ماهوش مزيان بشعة معناها. تو هذا bonhomme de neige هذا ما فهمتش راسه عليه عملوه، فما ازين من هك تصميم خايب. اوه ولا كل شيء متجمد. Waouh waouh، سبحان الله سبحان الله. مثلا هذايا مدرسة، هذايا مدرسة كل شيء واقف بالطبيعة، كل شيء واقف في النهارين هذوما بحكم الثلج اللي خلى. كل شيء يقف في فرنسا تقريبا لمدة 5 أيام، خاطر عاصفة ثلجية عندها برشا، تقريبا سنوات ما جاتش بالكمية هذيا. كل شيء واقف. أوه. واو واو. والكراهب بطبيعة واقفة، خاطر ما عادش ينجموا يسوقوا الناس في وسط الكمية متاع الثلج هذايا. شوفوا مثلا هذايا parking، هذايا parking متاع كراهب. اغزر كيفاش ال parking كل شيء ابيض بالطبيعة. شوف صغيرات قاعدين يتزحلقوا. واو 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 واو. اجواء تقريبا باش يقعد يزيد نهارين اخرين هكايا الثلج، اما اجواء محلاها على الاخر. بالحق راني من عشاق الثلج اللي نحب، معناها نحب الصيف برشا، سخانه محلاها وجو، في نفس الوقت عندي راحة نفسية كي نشوف الدنيا بالبيوضيه هذايا والجمال وكل شيء هكا ابيض ونحب الثلج. هذايا هي الصحراء البيضاء، كلها الناس تلعب هاكا من غاديك، الصغار يلعبوا، كلها تلعب بالثلج. واو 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 واو. شوفوا هذايا بالدراجة نتاعو ما نجمش يسوق. شوفوا كيفاش في الكياس يولي ثلج معناها. بالطبيعة كي يبدا هكايا السيارات ما عادش ينجموا يسوقوا، الكراهب تقف complètement على خاطر يولي يزلقوا، معناها كل شيء يولي يزلق، donc ما عادش ينجموا يسوقوا الناس. أوه. كل شيء، كل شيء ما فماش سيارة تدور، ما فماش، كل شيء واقف. السيارات هكا كعبة بركة تلقاها تدور، الباقي الكل واقفين. واو. هاي يا جماعة ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، اعملوا كل les commentaires. كان تحبوا كملوا يوم ثلجي اخر اكتبوا لي في les commentaires كان عجبكم المحتوى وكل شيء. ما تنساوش ال partage. راني نحاول نوصل لكم هكا المشهد المزيان هذايا كيفاش تكون الاجواء في اوروبا وفي فرنسا كي يصب الثلج، وعشاق الثلج اللي بالطبيعة معناها يحبوه. راني وصلت لكم الصورة.